إيه اللي بيضة بقى؟ حبايبي يا حلوين، يا رب تكونوا بهنا وخير وصحة وسعادة. جيت لكم النهاردة بفيديو جديد. زي ما انتوا طلبتوا مني، عايزين فتح الهدايا بتاعت سيليا، فانا بسمع كلامكم. فان شاء الله باذن الله نفتح مع بعض الهدايا بتاعت سيليا، وهي طبعا مشرفانا في الفيديو، صح؟ ف طبعا انا جايه لكم من المطبخ بتاعي، قولوا لهم هاي، قول لهم عاملين ايه، اخباركم ايه. للي اول مره بيشوفني، انا اسمي اسماء، ودي بنوتي سيليا، عندها سنه، وبقدم محتوى كتير، بعمل فلوجات وبعمل روتينات واكلات، فتابعيني وانتي بصي هتحبيني. بس وطالبه منكم ان انتوا تدوسوا لايك لو عجبكم الفيديو، وتشتركوا في القناه لو انت لسه ما اشتركتيش، وتفعلي زر الجرس علشان يوصلك كل جديد انا بنزله. ويلا بسرعه علشان سيليا ابتدت ان هي تتخنق، فهوريكم كل حبايبنا اللي جابوا لنا الهدايا بتاعت سيليا. بشكركم قوي قوي قوي، وربنا يخليكم لينا وتعيشوا وتجيبوا. و كفايه والله ان انتوا نورتوني. مش هطول الفيديو عليكم اكتر من كده، والمقدمه، وحبيت ان انا اقدمكم، يعني اعمل مقدمه كده بصوتي، و بس يلا بينا، يلا. تعالي اقعدي هنا جنبي. اوبا، يلا اقعدي هنا. بصوا بصوا هنبدأ. استني يا سيليا، طيب اقعدي. طب هديكي. بصوا هنبدأ. أول هدية وهي مرات عمها، ماشي. جابت لها صبارة، ماشي. مش قادرة أقول لكم، هي سيليا بجد بتخاف منها قوي قوي. مش عارفة كل العيال بتخاف من الصبارة دي ليه، يعني بصوا اللي هي الصبارة الراقصة دي، انتوا عارفين هي دي، ماشي. سيليا بتترعب منها. طب الحمد لله هي ابتدت ان هي تاخد عليها يعني. بس بصوا، لو انا مش موجودة معاها، لو انا مش معاها استني نقفلها. لو انا مش معاها بتخاف منها قوي، يعني مستحيل ان انا مثلا اسيبها لها كده بترقص، او مثلا قدامها واسيبها وامشي. لا، طول ما انا مثلا قاعده هي عايزاني قاعده جنبيها وتلعب بيها عادي، فاهمين؟ بس فدي يعني اول هديه كده. فتعيشي وتجيبي يا احلى شوشو في الدنيا. دي كانت اول هديه، فنركنها بقى على جنب كده. كانت دي الشنطه بتاعتها، تمام. طيب معانا بنت خالي، ماشي. جابت لها ايه بقى؟ دفايه. بجد الخامه تحفه قوي ومبطنه كده من جوه. بجد تعيشوا وتجيبي، والله العظيم انتوا كفايه ان انتوا نورتوني. بجد شكرا قوي قوي قوي. ريحتها قمر. هي ايه، مسكت الازازه بتاعت البرفان بتاعتها شهيصتنا. طب معانا مامتي، امي، جابت لسيليا حلق دهب. بصوا
اللي هو الحلقان اللي هي بتبقى دي. بجد تعيشي وتجيبي يا ماما، ربنا يخليكي لينا يا رب. وبجد انا بحبك قوي. ماشي، دي كانت تالت هديه. معايا مرات خالي، جابت لسيليا ترنج برضو، الخامة تحفة تحفة تحفة، الخامة تحفة تحفة تحفة. اعذروني لو انا الصوت يعني واطي شوية. بصوا اهو البنطلون برضو بتاعها، هو متبطن برضو من جوه. عيشي وتجيبي، بجد هو شكله قمر، عسل قوي. الحاجات دي لما بتتلبس اصلا يعني بتبقى غير كده الشكل، بتبقى جميله قوي. بصوا استاذه سيليا بتعمل. معانا تيتا مامة محمد. ويا جماعه في ناس ما جابتش هدايا بس ادتني فلوس، تمام؟ يعني مش في ناس ادتني فلوس وادت لمحمد جوزي وما جابوش هدايا، فبرضه بشكركم قوي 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 قوي. طيب هي جابت لها جاكيت كده كويس. طيب كده هي جابت لها جاكيت بصوا زي ما انتم شايفين كده، فيه قرنين، في من ورا برضو في يونكة كده، والهيكول بتاعه هو خروج، وبجد بجد تحفة تحفة تحفة، وشكله بجد قمر. ومش بس كده، هي مش جابت بس ده، جابت كمان معاه الهاف بوت ده. بصوا بجد قمر ازاي وكيوت خالص، بجد عسل قوي. بصوا بصوا انا بحاول افتحه لكم اهو، بجد شكله تحفه. وفي رجل سيليا اصلا شكله قمر قوي. بنتي بتحاول تنتحر، فتعيشي وتجيبي احلى ماما في الدنيا، وربنا يبارك لنا فيكي يا رب ويخليكي لينا. بحبك قوي. طب معايا ابن خالتي جاب لسيليا دي برضو تحفه. هي بتبقى مرايه كده، عايزه اوريها لكم. بتبقى مرايه بالصوره بتاعتها من جوه. ف بصوا هي مرايه كده تمام، لكن بتنور. يعني استنوا كده اوريها لكم. طبعا بصوا انا وصلتها بالكهرباء، يعني هي بتشتغل لازما بالكهرباء كده زي ما انتوا شايفين، تمام؟ وبتدوسوا على الزرار ده فبيبان صورتهم هما الاتنين، فاهمين حاجه؟ يعني صورة ابني خالتي وسيليا معاه. فتعيش وتجيب، بجد بجد تحفه. والله يا جماعه بجد كفايه ان هما نوروني، يعني انتوا فاهمين؟ يعني انا بجد بجد كفايه ان انا كنت قاعده كده وسط عيلتي وناسي، دي عندي بالدنيا والله العظيم بجد. فربنا يخليكم ليا وتعيشوا وتجيبوا. دي هديه بقى خالتي، ماشي؟ هي السلوبات كده، والسلوبات دي انا كان نفسي اجيبها لسيليا قوي قوي قوي. انا بحب مارد وشوشني، وبحب كرتون بو وكده، فده شلبي، فاهمين؟ يعني ده شلبي. فالخامة برضو تحفة، هو سلوبات في سوستة، والخامة بجد قمر قمر قمر. تعيشوا وتجيب.
دي بقى هدية عمتها الصغيرة، جابت لها موتوسيكل كده، فتعيشي وتجيبي احلى جوجو في الدنيا. بجد هو لذيذ قوي وجميل جدا كمان. طبعا سيليا مش هتركبه دلوقتي، بس هينفعها بعدين. هتبدأ ان هي تلعب بيه لما تبقى فاهمة شوية، يعني ما يكون عمرها مثلا سنة ونص سنتين، اللي هي بتمشي تقدر ان هي تركب عليه وتلعب عادي. هي دلوقتي شبطانة فيه بس مش بتعرف تركب عليه. وبرضو عمتها الكبيرة تعيشي يا رورو وتجيبي، جابت برضو زحليقة. فانا شلتلكوا بقى الحاجات اللي هي الكبيرة دي على جنب في اخر الفيديو كده علشان انهيها بيها يعني. بجد بجد تعيشوا وتجيبوا. برضو الزحليقة جميلة جدا جدا جدا. بس كده اكون خلصت الفيديو بتاعي. استنوني في فيديوهات تانية، وبعتذر ممكن يكون انتوا سامعين اصوات علشان خاطر بس انا بسجل صوت، والوقت اللي هو العيال خارجة من المدارس والصوت والكلام ده كله، فمعلش اعذروني. وبس هو ده الفيديو بتاعي. استنوني في فيديوهات تانية وروتينات حلوة زيكم واكلات. ودمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا احلى متابعين في الدنيا.